تبارك الله على خوتي العزاز، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم الروبيو تي في، القناة اللي كنقدموا فيها محتوى خاص بتربيه الطيور وفلوغات زوينين. اليوم الاخوان، ان شاء الله عندنا واحد الخبر واعر، غنوريكم ان شاء الله واحد الوليدات ديال البطل ديال المزرعة ديالنا، ديال السي بامسي. راه هو كيطلع علينا الاخوان، باغي يجي يلعب معايا. غنوريكم ان شاء الله الوليدات ديالو، وغتشوفوا ان شاء الله الالوان ديالهم الرائعة جدا. الاخوان، سمحوا لي ما صورتهم لكمش ملي كانوا صغار، كان وقع لهم واحد المشكل. دابا نولي نعاودوا لكم ان شاء الله في فيديو اخر. اليوم دابا ان شاء الله ندخلوا نضربوا واحد الجولة قصيرة، نشوفوا الطويرات ديال الزبره ديال ديك المرة كيولاو، ونوراها نشوفوا الكتاكيت او الفراخ ديال الكالوبسيت الرائعة جدا. اللهم بارك وزد في ذلك، ونتلاقاو مور فاصل. بامسي كيطلع عليا، باغي نلعب معاه. بامسي، بامسي، اجي تشوف المشاهدين، اجي اجي اجي، راه توحشوك المشاهدين، اجي. ها انا خوتي، ها السي بامسي الغزال جاي كنلقى التحيه. بامسي، شنو خصك؟ ها خصك زريعه. بامسي الرائع والجميل الاخوان، داك الذكر ديال كالوبسيت، اللهم بارك، هايج. يا بسم الله. انا الاخوان الزبره، طيور الزبره الرائعة جدا الاخوان. الزبره جميلة الخوت، انا واحد الخوت من عشاق طيور الزبره الجميلة. انا خوتي المعلم بامسي، راه طيور الزبره ديالنا الجميلة جدا الاخوان. انا خوتي الذكير ديالنا جاي كيلقي التحية، ونمشيو نشوفوا وليدات بامسي. وليدات بامسي الاخوان، بسم الله بسم الله، يا فتاح يا رزاق، يا فتاح ويا رزاق، اللهم ارزقنا الخير ورزقنا حسن اتباعه. بسم الله. الماكلة ديالهم الاخوان، وهما يا بامسي، وليدات بامسي الجميلين رائعين جدا الاخوان، تبارك الله راهم كبروا. كان اخوتي وقعوا شي حوايج ما خلاتني ما نصورش في اللقطات الاخرى. اللهم بارك وزد في ذلك الاخوان. شوفوا تبارك الله الخوت، هادو وليدات بامسي راه باغيين ياكلوا الاخوان، راه ولفوا عليا بزاف، غيطلعوا مدريسين ان شاء الله وليدات بامسي الخوت. ودابا غنوكلهم اخوتي ونرجع لكم ان شاء الله من جديد، نوريكم واحد بواحد. ودابا الاخوان راني وكلت الفريخات ديالي الصغار. ها انا الخوت، ها واحد وها جوج وها ثلاثة. والجميل في الامر الاخوان وهو انه عندنا خوتي ثلاثة د الفراخ ولون ما كيشبه اللون، هذا غيخرج ان شاء الله كيشبه لبواه. هذا خوتي راه وقع له واحد المشكل كبير اخوتي، هذا الطوير هذا مسكين راه بالتعافير وبالموت باش وصلنا لهاد ال niveau اخوتي. كون راه دابا مات وشبع موت مسكين. اجي بام سياسي، هذا خوتي هو الفريخ العزيز عليا واللي كان غادي يموت لي، والحمد لله حنا نقدناه. دابا راه ولا بصحة جيدة وغادي كيتماثل الشفاء نهار على نهار، غادي كيبرق. دابا راه غادي بخير الحمد لله. شوف العوينات ديالو كي دايرين، سبحان الله. شوف فيما خوتي عنده اعاقه في الفم ديالو، ماشي اعاقه ولا انما كان هو خواص، كان زواون فصيح صحيح فصيح، وقع له واحد المشكل. دابا نعاود لكم ان شاء الله في فيديو اخر. هذا خوتي الطائر ديالنا الرائع الجميل جدا. غنشوف اخوتي العنصر الثاني، هذا هو الكبير اخوتي، هو هذا. والعنصر الثاني اخوتي وهو هذا الطائر الجميل صاحب الالوان الزاهيه والرائعه جدا، اللهم بارك وزد في ذلك. شوف اخوتي القزيزيبه ديالو كي دايرة، الديل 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 ديالو. انا اخوتي المنقار حتى هو تعرض لواحد الاعتداء، ولكن دابا راه تماثل الشفاء ولا بخير الحمد لله. اقترحوا علينا خوتي الاسماء ديالهم، الله يجازيكم بخير، اقترحوا علينا الاسماء ديالهم. شوفوا هاد الطوير هذا تبارك الله اللهم بارك، طائر جميل ورائع جدا الخوت. هنا الالوان ديالو زوينة. وكلته حتى هو راه شبعان دابا باش يكبر دغيا، باش ينمو الريش ديالو ان شاء الله بسرعة فائقة. واخر طير الولي، اخر عنقود هو هذا الاخوان. ما خوتي راه تزادوا لي 4، واحد كان توفى ملي تفقس توفى، وهذا خوتي اخر عنقود. اللهم بارك. شوفوا اللون ديالو سبحان الله كي داير، ما عرفتش واش فيه الابيض، العين حمراء بعدا خوتي، العين حمراء. شوف الطواويسه تبارك الله، اللهم بارك، كي طالعه زوينة. انا خوتي واللون كاين فيه هنايا كاين الصفر وهنايا الابيض، ما عرفتش يخرج واش لاتينو ولا البينو ولا ما عرفتش اخوتي كيخرج. المهم في هادشي كامل هو انه وليد زوين تبارك الله، غيطلع مدريسي باذن الله تعالى الخوت. صراحة الله عاجبني اللوين ديال هذا الفريخ هذا، صراحة الله انا فريخاتي بثلاثة بهم عاجبيني، اللهم بارك وزد في ذلك الاخوان. سبحان الله على جمال في الطيور، خصوصا ملي كيكونوا باقا صغار. كنحس به الجسم ديالو سخون تبارك الله، الجسم ديالو سخون. خصني نحيد اخوتي هاد الفرشة وندير لهم تبينه نقية ان شاء الله. خصني نمشي ندبر على شوية ديال التبن، ما بقاليش. ماشي التبن عفوا، نجر هاد الخشب. بامسي حطينا له زريري عي ياكل. كول بامسي باش توكل وليداتك، كول خوتي. بامسي راه ما كيوكلش وليداتو بزاف حيت بقى غير بوحدو الاخوان. المهم انا غنعاود لكم القصة باش تفهموا كلشي من بال détail، حيت جيت نعاود القصة الفيديو غيكون طويل بزاف، غيوصل حتى 16 دقيقة. بغينا ندير لكم فيديو غير خفيف ظريف الاخوان، فيديو يكون قصير. الزبره، انت الزبره الجميلة. انتم اخوتي الروعة بما كان، وليداتها راهم الفوق، راهم وليداتها. الذكير ديال اليمام الماسي بقى مسكين وحيد. ايوا الاخوان هادشي اللي كاين. كنتمنى اخوتي يعجبكم المحتوى ديال هذا النهار، كنتمنى تدعمونا بالضغط على زر الاعجاب والاشتراك بالقناة. ولا عجبكم المحتوى ديال هذا النهار اخوتي دعمونا. كما كتشوفوا المزرعة راه خاوية، شجعونا الاخوان باش نعمروها. الا شجعتونا ودرتوا لنا الاعجابات بزاف وشفنا الفيديو بانه طالع وكاين التفاعل الاخوان، راه غنستمر في هذه التربية ديال الطيور. الا شفت اخوتي التفاعل ما كاينش، راه غنضطر اخوتي نحبس، ما نبقاش ندير فيديوهات على الطيور، غنشد غير بامسي وليداتها ونبقى مربيهم غير بوحدي مولع بيهم، وما نبقاش ننزل فيديوهات ديالهم صراحة، لان ما يمكنش اخوتي انا كنوجد الفيديو ونضرب تماره ونصور لكم، وكاينه واحد النسبة قليله اللي كدير لي لايكات وكتشجعني في صندوق التعليقات. عاونونا الاخوان باللايكات ونشروا المحتوى ديالنا مع الاصدقاء ديالكم باش هما يدخلوا يتفرجوا، وهكا هي القناة غتطلع وانا غنتشجع وغنبقى دائما نجيب طيور اخرين جداد، نزيدوا نتولعوا في هذا المجال ديال الطيور. تبارك الله عليكم اخوتي، ونتمنى يعجبكم المحتوى ديال هذا النهار، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.